انه الكبة اللبنية إلها كبة معينة. عن جد والله؟ يعني شوف، هاي كبة بطاطا، هاي كبة، لا معروف. هاي كبة رز، هاي كبة بطاطا. أيوة. هاي كبة باللبن، شايف؟ هاي مخصصة ومعجونة للبن. ايوه، عشان تطلع مع اللبن متماسكة وبهذا الشكل. هذه هاي كبة بتعملها بصراحة ما جربتها أنا، هاي مشوية، بس هاي بس يوم بدنا إنه نشوي. طبعا هاي الصبية بنات، صراحة للأمانة أنا شفت صاحبتي مدلين مشترية من عندها، هذه بتغدى معنا ما شاء الله ريان عجبته. اسمعوا بنات، رح يحبوها أولادكم، رح يحبوها. سلطان عندي حبها. هاي ما شاء الله كبة البطاطا رهيبة للمدارس كمان، بتهيألي والله ما بمزح. يا الله شو زاكي يا بنات عن جد. حط للطفل حبتين بتشهي. الصبية امها من العراق، واصلا مختصة بشغل الكبة، وفعليا للأمانة بعد تجربتي رهيب رهيب رهيب. طب هي بس كبات ولا ممكن؟ لا بس كبة. لا بس كبة مختصة بالكبة، تميزت بكبة، واصلا هاي الكبة ما حدا بالاردن بيشتغلها. انا اول مرة بشوفها قسما بالله. هي اذا في حدا شاف هيجي يقول لي يعني انا بالنسبة لي اول مرة. بنات اللبن بتعرفوا كيف تعملوه؟ اللبن وتحطوا عليه معلقتين نشا وتضربوه بالبلندر وشوية ماجي وتقلوا له توم كزبرة او نعناع، بتشهي بيطلع تقيل. شوفوا ما شاء الله. شوفوا طبعا احط لكم سنابها ورقم تليفونها اذا حبيتوا توصوا منها للأمانة، لانه كلكم بالتعليقات حنندلينا عليها. مبدعة. مرحلة نهائية، انا بطلت، كانت مبحبحة علي. شوفوا ما شاء الله، بعدها مبحبحة بس مش زي قبل. يا ربي بسم الله، نفسي يكون مجهز الباب وفاتح. اخ يا امي، السناب عندي مش عارفه شو ماله، مرة بنزل مرة شغالة. اساس انه انت عندك مشاهدات، انا و8 اخرون 14 هي زايدين، مع انه جوزي عنده حوالي 10,000 اضافة عن جد. في مرة حماتي كأنها منشنت جوزي بالغلط، كن ضفت انه مرة علق لي على الفيسبوك على اشي، ما ضل ما حدا الا راسلت جوزي وحياة الله. هو بفوت يعمل هنا بلوكات. مين بيعمل بلوك؟ انت. انا والله العظيم ما عمري عملت بلوك لحدا من عنده، هو اللي بفوت بيعمل. في منهم قال انا مستعدة انزل على زوجها ثانية ذاكر. والله العظيم هي مستعدة انا مش مستعد. والله العظيم يا بنات انه في كثير مسجات بتصل لجوزي على الفيسبوك، قلت له يا عمي تعلقش عندي، انت مين طالب منك تعلق؟ قال انا بشوف اولادي بعلق على اولادي، تعلقش عندي. وفي استعداد انهم يتحملوني ويتحملوا اولادي وبيرضوا وبيعملوا اقتراحات يعني، والله العظيم بحكي جد. كله تفصل على مزاج. طب وانا وين رايي؟ قال انا ما عندي مشكله اذا انت بدك تضلك مع ام سلطان انا يوم بالاسبوع، هي وتحدد يعني وتنزل. انا بكون اطلع هيك ايش بدك. شو كمان؟ بس انا ما بستغني ترجع للمعدن تاعي. انا ما بستغني، لا والله انت عارفه يعني محلاك وانت مثلا متجوز علي. انا حاكي شيء لا يعني شرعا يطلع لي، دينا يطلع لي، بس انا ما انت حر يا عمي، بيطلع لك تتجوز، بيطلع لك وتاخذ قراراتك، وبيطلع لك، وانا بيطلع لي ما اقبل اعيش. اللي بعرفك ما بقدر يعرف عليك، خوتي بدي اياه. يا بايظ.
بقول لك اللي فيها، تقول الله اسلام مش يسعدك. اسلام، انا لانه بقول لك كيف اللي فيها. سكتني في كلمه، انا بدي انفلت واحكي. بس يعني كل واحد له حريه شخصيه يا بنات. في بنات نسوان عادي بتقول لك انه هذا بترضى. انا شخصيا ما برضى. هو انا اللي بديش، مش انت اللي بدكيش، تخليش الساعه اكبرها في راسي. يعني شكل من احنا كل ما نروح عند دار ابو الياس ابو الياس نتكاتل بالطريق. الحين عند دار مدلين احنا نسهر عنده عشان بنته كمان مريضه امبارح تعبانه يا حبيبتي، نروح نطمن عليها. ابو الياس حسد. فكل مره بنروح عليهم بالطريق والله العظيم مره على باب دارهم كتلنا ورجعنا على السياره وخلاص، وانت روح في الطريق وكنت اشر لتاكسي والله ما بروح معك. ابو الياس لا خلص علي ولا يهمك. عشاني بابا انت الجو عن جد شوب. ما هو انت الواحد حكى لك الساعة 1:30 حكينا مع الزلمة، الساعة 5 لسه مش واصلين عنده. على الثنتين حكيت على معاه. الثنتين يا ستي. الساعة 5 هسه لسه مش واصلين. شو بدك تروح تعمل عند الجماعة الساعة 2 الظهر؟ كان طلعنا عملنا فعاليات، انت هيك حكمتينا قاعدة في الدار. أنا أصلا يا بنات نفسي أطلع أطش، أروح على العقبة، أروح على وادي رم، بس بستنى إيش أولد، لأنه أنا نفسيتي هيك بترافقش. كل 5 دقايق بدي أوقف على اليمين حمام، غير المغص، غير الحرقة، غير مش طايقة ريحة العطر. في شرطة بابا، بابا شرطة. هاي الشرطة. شوفي مش طايقة اشم ريحة دخان، مش طايقة اشم ريحة أرجيلة، معطرات. هذيك المرة دخلت على مكان من كثر ما هو حاطط معطرات بطلت اشتري من عنده، سحبت حالي وطلعت. خنقة. نفسي ارجع على روتين يوم الجمعة، اشغل بخور، سورة الكهف، ابخر الدار، ريحة البخور هيك تنعنش في الدار. جوا يا سلطان. استمتع. وصلت عند مدلين بدها تعمل لي ليموناده زي اللي انت عملتي زي اللي هذيك المره عملت لها اياها. دعبالها ليلى قلت لها يلا اسمها امعكي عرفت شايفه معك هيك خليها في ايدك وش بيها. وانا تعالي طلعي لي كمان جلافز، خليتي معك معاي. الطاقة عندي زيرو. ايدي سوي كمان طبعا كانوا يسألوا هيك عملوها. حنين عملتها بنفس القشر. لا وحطت القشر طلعت معك فيها وحطت عليها سكر ونعناع. بس عن جد من اسكى المناظر تاكلوها. والله هذيك المره عملناها. ترى انا صار لي فتره مدمنيتها، ولكن بالسكر مش رح بشغل لك نار. تعالي جوانا. انا مش لاقي غير اللي انا في الدار برضه اعمل له قهوه. هاتيها جلافز الها. هاتي الكفه. ميه. هاتي لي كفه في ايدي. اعطيها كفه خليها تيجي معك. كمان وين ابو السوس راح؟ وين سلطان؟ انا ومادلين نمعك. اسمها يمكن تحكوا بالخلاط، ليش ما تسووا بالخلاط؟ بس عن جد مش بالايد اسكى. مره من الخلاط. بعد التجربه عجبتني. جاهز لما تذوقوا، بس يا الله تخيلوا شو طبيعي هيك عشان طعم القشره تطلع بالعصير. ليش ذوقتها حطهم على الخلاط؟ استنى لسه حنين تيجي معك. اسمها هيك بالايد بتذوق. انا لما شفتك كنت بحكي شو بتعمل هاي حنين؟ لاني ما ذوقت، بس لما ذوقتها هيك بعدين بتحسي في طعم ما في مرار بالخلاط بينخلط هذا بيطلع مرار. عن جد بتصراحه وين تعلمتي هاي؟ والله واحدة متابعة علقت، انا فتت هيك حضرت لها كم من فيديو. الصدفه يعني. وبعديها استلمت الموضوع 7 بلدي. كل يوم بعمل ترى بس ما بصور. الواحد يعني اذا بروق بالصيف. بدلكم ايش لحد ما يذوب هاي هاي كلها، بعدين بتصفوه وتضيفوا عليه بعدين مي. ليمون ونعناع وكستين سكر فل.
انت كنتي حاطة بس كاسة؟ حتى تقريبا مقدار كاسة. مبين من طريق الهاي لانه مش راضي مش راضي ايش تعصر. بس السكر بيذوبه. قولي للمناضة كيف مدلين؟ ها بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لما نيجي نفس الهاي محتاجين نعمل ليش؟ نحكي مع بعض وناخذ العصا والجبنه والهاي. جيب شو اسمه الشاف الثاني. جوان هات الشاف الثاني تاع بيمته. ايوه. هات الكاسات نصب فيهم، هو بارد وفي عندك ثلج لانه اصلا المي بارد. اوبا خلاص بعد عنها. اسمعي، هاي اغسليها، غطيها واغسليها وحطيها بالثلاجة. هذه الكاسات هدول مش هدول. بسم الله الرحمن الرحيم. هاتي يا شو اسمك الثلج.